Coucou Queen Vanilla Vlog، كي دايرين؟ Ça va؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتي. نبداو ديال اليوم. كيدي هاد ال sac ديال، راكم عارفين شنو يكون فيه. الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش تخليو لي تعاليقكم الجميله، هذا فضلا وليس امرا. شكرا لاي وحده كتاخذ من وقيتها كتكتب لي كلمة زوينه. كنبغيك الزينه، انا كنبغيك، كنموت عليك، انت اصلا قوقه بالله كاع كتشعلي هكذا. Donc غادي ن partager معكم les produits اللي تسالاو ليا، واش نعاود نشريهم ولا لا، ونقول لكم الاثمنه الا بقيت عاقلة عليهم. فيلا نبداو الفيديو. ما تنساوش تجيو الانستغرام الا بغيتو تدخلوا في ال groupe مع البنات. يلا بينا، غادي ندير يدي عشوائيا في sac ي المفضل ونجبد هذا الشامبوان. خطير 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 خطير، surtout الا كان شعركم ناشف بحالي. هاد فيتايا منتوج مغربي. It's perfect، it's perfect، it's perfect. زوين الصراحة الله. هذا ديال البنان والسمسم كيغطي لكم الشعر، ملي كتغسلوه ما كيجيكمش ناشف وريحته زوينه، ماشي بحال هذاك الزرق ريحته شوية صعيبه، واخا هكاك زوين. Mais هذا زوين. ال prix ديالو 23 درهم. فاش غادي نتلف عاوتاني في الشامبوانات غنرجع ناخذو bien sûr. ثاني حاجة نبقاو في le shampoing نيت. كاين هذا le shampoing ديال Head and Shoulders، Head and Shoulders. هذا الشامبوان ديال ضد القشرة ديال النعناع، احسن حاجة تقدروا تستعملوه في الصيف. ما فاش يبدا يبرد الحال، لا حتى غير يبدا يبرد لكم راسكم تقدروا تمرضوا، اما في الصيف زوين. هذا كينقي، كيبرد عليك ديك الصهد والحرارة، كيبرد لك راسك. واعر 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 هاد le shampoing هذا. منين كتجيني ديك القشرة ولا الحكة كنرجع طيارة ناخذو. ساليت هاد la crème هادي ديال ريفوكس ديال الريتينول. صراحة ما لاحظتش عليها شي فرق بحال la crème داك، بحال ال rose water ديالي. ال rose water كنديرها base ديال ال concealer، كيبقى ال concealer زوين، كترطب، كتعطي ترطيب خطير les aisselles. صراحة هذه ما لاحظتش عليها فرق، ما غاديش نعاود ناخذها للاسف. ثمنها 79 درهم، mais ما نعاودش ناخذها. ساليت هاد le produit هذا، حتى كرفستو حتى بداو كيتمسحوا العلامات. هذا c'est le Essence liquid blush، هذا la référence 13 Destituose. صراحة ماشي شي حلوة، mais quand même comme une base عاد تزيدي عليها un fard à joues زوين، كيجي زوين. Mais باش ديريه وتخرجي به لا حبيبه، انت ديريه هنايا تكحزي ليه شوية. Déjà خديتو حيت كيعجبني مع واحد ال fard à joues عندي، كيعطيني واحد ال combo زوين. اللي شافني دايرهم كيسولني عليهم. Le prix ديالو شي 40 درهم. ساليت هاد ال complément alimentaire كتعطاتو ليا الطبيبة ديال la Levure Nature. زوينة زوينه، كتتخليني مرتاحة، وصراحة خصني نعاود نزيد منها حيت عندي traitement ديال 3 mois. المهم تنكملهم ونقول لكم علاش عطاتهم ليا. ساليت هاد الغزال هذا، صراحة كيدير الدور ديالو لترطيب الرجل فقط، ماشي شي حاجة واو، mais زوين. منين كيتسالاو لك الحلول وكتلقاي غير هو قدامك. نكملوا داكشي اللي تسالى ديال skin care وداكشي، عاد ندوز للميك اب. ساليت هاد les deux، هادي ديفيرين كانت خرجت علي الطبيبة. Please ما ديروا حتى حاجة في وجهكم حتى تخرج عليكم الطبيبة وحتى تعرفوا اش كتليق، ويكم تغلطوا شي غلط خطير. هاد ديفيرين زوينة، خرجت عليا الطبيبة حيت كانت عندي acné كما عرفتوا، هي وهاد ال azélaïque هادي. هاد شحال فيه 30 ml، الاغلى في العالم. عرفتوا شحال كيدير هذا؟ 400 درهم، 400 درهم باش كنت خديتو. اسي ام باقي فيه واحد شوية زوين. صالح الوردية ودوك الحبوب اللي كيخرجوا مهيجين كديري فوق منهم كيبرد لهم ديك الهيوجه. ما تستعملوش الا ما كانش عندكم نفس الشكل ديال هادشي اللي كنقول. Please ما تعرضوش وجهكم للخطر. ساليت هاد la crème هادي، elle est très magnifique، très belle، très beau، très. غنبقى نعبر حتى نقول شي كلمة ماشي هي هذيك. هاد la crème فيها ال glycéride والفازلين والبارافين، كترطب vraiment ترطيبه خطير اليدين، le corps، الرجيلات، غزاله. هذه ديال فرنسا، اللي عنده شي حد في فرنسا قول له جيبها لك اخويا او اختي، راه رخيصة خطيرة وخلاص. راه ال dupe ديالها عندنا هي هذيك، اش كنقولوا ليها؟ المهم دابا نخليكم تصويرتها هنايا. هذه قول لهم يجيبوها لكم، خطيرة بزاف بزاف الا عندكم شي حد في فرنسا. ساليت الحب ديالي وحليتها. هذا احسن écran عندي في الحياة، ميكسا عندي كانت هنايا 50 SPF، فيها ال UVA وال UVB وال UVA long testé، haute protection، anti-sale، anti-sable، anti-chlore، hydratant 48 ساعه، non grasse، non collante، résistant à l'eau، hydratant، sans parfum، adulte enfant. احسن écran جربت. كاينه عندكم، هي عندكم فيشي، عندكم La Roche، les meilleures ديالي، ما كنستغناش عليها، ديما عندي وديما تبقى عندي وديما نشريها. سليت une crème de mangue، I love this cream. كنقولها لكم، كنديرها لكم en base وكندير سبراي ديالها. عاد دابا كان هنا، فينو فينو فينو؟ ما عرفتش فينو سبراي ديالها. وكندير un parfum، نقدر نكون كندير هذا معاهم حيت حتى هو فيه un peu de mangue. هاد Chance هذا ما يمكنش شي حد يسلم على فدوى ما يقول لها شنو داير، impossible، impossible شي حد يسلم عليا ويقول لي اش من ريحه دايرة. واعر واعر، déjà عندي واحد في ال stock، واعر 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 واعر. سالات الحبيبة ديالي، سالات منين غنجيبها؟ déjà عندي وحده في stock باش ما نكذبش على هذا. c'est un parfum ديال la vanille، touche vanilla او la touch vanilla ديال La Rive. وراكم عارفين هاد les parfums ديال DM، احسن vanille gourmande تقدري تشميها وديريها surtout في هاد الوقيته، حتى في الصيف ما كتاثرش صراحه. هاد la gourmande غزاله. بقى فيها هاد شويه، كندير بحال هكا الا بغيت نرشح. فيها 90 ml، كنت خديتها ب 120 درهم وكنت خديتها من واحد المحل، داك المحل تسد، والعقل اللي كان عندي خديت منها جوج. هذه تسالات وحده باقا، نضربوا بها العام الجاي ان شاء الله بقينا بالحياة وعاد نقلبوا منين نشريوها. وهذاك المحل اللي خديتها من عندها، حيت كانت كدير مسكينه حتى هي liquidation باش تبيع محلها او تخويه او تبدلو، je sais pas. فاش عاودت وليت لقيت المحل ولا حاجة اخرى فتشوكيت. فهذا الا لقيتو شي واحد يجيبها لكم من DM، it's perfect. عرفتو ثباتها خطير، ولكن انا اصلا كنخدم على الثبات. انايا عندي quelques articles make-up نبارطاجيهم معكم. عندي بعدا هاد الكالسيوم ديال الضفار ديال Flormar، كديريه surtout هاد الايامات، قطعت le gel، قطعت ال permanent، قطعت كلشي البياض، يعني ضفاري naturel. كانت كنديرو ليهم وكنحيدو comme un sérum زوين، كيبقى زوين، ديال 45 درهم، كيقوي الضفار، سميتو calcium gel ديال Flormar. mais دابا راه en rupture حيت مشيت ناخدو وما لقيتوش. واعر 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 واعر، انت يا واعر واعر، انت يا danger. ساليت جوج ديال les teintes ديال Essence، الحب ديالي. هذا باقي فيه واحد النقيطه، لا شكون اللي باقي فيه النقيطه؟ هذا ال teinte اللي كنديرو كل نهار مع l'écran ونمشي نقضي غراضي في فمي، وهنا ما كيفرق ما كيدير حتى حاجه. دير 40 درهم، زوين زوين زوين، نبقى ناخذو. surtout هاد ال shade اللي عندي سميتو 01 Kiss for a Rose. هي هذا القديم، ماشي هاد اللوينات اللي خرجوا دابا حيت ما تيستيتهم. سالي جوج ديال les glosses ديال Baby Rose، ديال Baby Rose. Baby Rose عندي la référence 02، هاد ال pinky، وهاد la référence 07، كتجي مع قلم في ال marron، كتحمق، كلشي يسولك شنو دايرة. le prix ديالهم 20 درهم الواحد، زوينين بزاف بزاف. سريت هاد الزويته ديال ال coco ديال فاتيكا، صراحة ماشي شي حاجة واو واو واو، ما نعاودش نشريها. ساليت هاد الزويته ديال الباراشوت، احسن زيت ال coco تقدروا تجربوها واستعملوا الزيوت ديال هاد la marque Parachute، vraiment زوينه. هذه كدير 159 درهم، فيها 200 ml. غادي نعاود ناخذها الا بقيت بالحياة ان شاء الله. ساليت هاد ال petit échantillon ديال la crème ديال السيراميد ديال CeraVe الخضراء، anti-rougeurs و anti دواء ديال جلد الاوزه. هذه غنحاول نخليكم التصوير تاع هنايا كبيره. الدواء ديالو مع المداومه، حتى فيها 10% ديال لوغيا، كتخلي واحد الترطيب واحد التغذيه. الا درتو تبعتوها لمدة شهر، انا كنعطيكم شهر ديريها نهار نهار لا، نهار نهار لا، غتلاحظي فرق خطير في le corps ديالك. هذا كان échantillon. سالات هنايا جوج ديال les fards à joues. هذا غادي يتلاح حيت ولا كيكلكع، فهمتش، تنجي نهزو كيدير واحد، شوفوا واحد الطبعة تيبدا يتقشر، ما كاينش حتى شي بقى عندي، خصو يمشي بحالو صافي، ما عجبنيش اصلا. الثمن ديالو 45 وقيله ولا 40 درهم. هذا ال blush ديال Beauty by Flormar حتى هو صافي تسمشى منه ال blush، وعندي déjà واحد اخر، وال bronzer باقي فيه عامر، الصراحة غادي نلوحو صافي ما تكرفس وغيبقى غير نبقى نلصق فيه بسكوتش، غيبقى يجمع الغبرة وداك الشيء. هاد Beauty by Flormar ما بقاتش في المغرب للاسف، الا لقيتو شي واحد عندكم في تركيا يجيبوها لكم. هذه la référence 3 pink bronzer، زوينه، فيها fard à joues، فيها ال bronzer. احسن حاجة كتجي ساهله في الهزه في ال sac، fard à joues ديالك ال bronzer تقدري تبدلي الميك اب في دقيقه. واعرة الصراحه، دات معايا مده طويله. غنوريه لكم. هبطه، لا لا لا، سمعتوا الخبر؟ ها هو الاخر déjà عندي، ها هي la référence pink bronzer، كيجي بحال هكا. بعدا هذا باقي مسدود، محافظة عليه، باقي ما استعملتوش كاع. mais هذا الصراحة تلصق، وهذيك الحلة كل مرة كيطيح لي الغطايه وخصني سكوتش وداك الشيء، فقلت غادي نلوحو ونبدا في هذا باش ما يبقاوش عندي بزاف اكثر من القانون. صافي هذا مكان زوين، كان الا لقيت شي حد كيجيبهم او لقيتهم عند شي مول بارفيوم ياخذوهم، واعر واعر بزاف. That's it guys، هادشي اللي كاين في هاد la vidéo، j'espère يعجبكم. ما تنساونيش like، subscribe، commentaire، ما تنساوش الانستغرام. خليت لكم الراحه، كنبغيكم ادي الدنيا. Bye guys.